يبه شراع السفينة طيرته الرياح وما عاد نقدر نرد شراعنا يا يبه. اللي يجر الحبل واللي يجر الصياح واللي مع صوت صفق الموج صفق ركبه. أثر المنافق اليوم نعين السد باح يبث سمه ويرخص دينه ومذهبه. وسم المنافق هو اللي صدق سم اندحاح. خل مني الحية وخل مني العقربة. أعرف شاعر بيوته كلها بالصلاح يحسسك كم فساد الأمة معذبة، وهو ما يعرف صلاح إلا محمد صلاح، وما في شيء أكبر من ذنوبه إلا ذنبه. رداه ما هو وباء لأن الوباء له لقاح، رداه شيء عجزنا لا نعرف سببه. يحفظ شعر للزلامي وبالريفة فلاح، ومن يحفظ الشعر ما هو مثل من يكتبه. الشعر ما ينوخذ إلا بجهد وكفاح، كل على حسب قدراته يصيد أرنبه. أحدن يشل خشبه وأحدن يشل السلاح، عاد أنت ما أدري تشل سلاح ولا خشبه. لو يقدر المجتهد يصنع بجهده نجاح، ما هو بقادر بجهده يصنع الموهبة. حتى لو انصار نوره مثل نور الصباح مصيره يشع وسدول المسا تحجبه. ولا أنا شاعر ما هاب عوط الرماح في ساحة النظم ولا ساحة الملعبة. وما كتبت القصيد اللي بضبي البراح ولا كتبت القصيد اللي يعتق رقبه. الشهرة اللي على الفاضي ما منها صلاح، كان هالبذر لن غرس في التربة المجتبة. يا ليت راعيها ضحابها واستراح، قدام يتعب ولا يجني ثمار تعبه. والمبدع اللي هقى بالمخلب وبالجناح ولا استفاد لا من جناحه ولا مخلبه. لا ينكسر لا سعى وراء مراده وطاح، اللي ما يكسب مراده يكسب التجربة.